أهلا بيكم في حلقة جديدة من حكاوينا. النهاردة حكايتنا مش عن وجع ولا عن زعل. النهاردة حكايتنا عن الطبطبة والرضا، عن النور اللي مالي بيوتنا واحنا ساعات ما بنكونش شايفينه. حكايتنا عن حقيقة بننساها كتير، وهي إن الصورة مش كل الحكاية. عمرك وانت بتقلب في الموبايل شفت صورة العيلة كلها بتضحك من قلبها، أو بيت مترتب وجميل وقلت بينك وبين نفسك يا سلام، هو الناس دي ما بيزعلوش؟ أو شفت حد كل شوية مسافر وكل يوم في مكان جديد وقلت هو أنا بس اللي حياتي كلها شغل ومسؤوليات؟ وساعتها يمكن حسيت إن حياتك ناقصها حاجة. من كام يوم واحدة بتحكيلي وبتقولي يا بنتي أنا تعبت، السوشيال ميديا هتجنني، كل شوية الاقي ناس مسافرة وناس خارجة وناس عايشة في روقان، وأنا من الشغل لمذاكرة العيال لطلبات البيت اللي عمرها ما بتخلص، نفسي في يوم أروق فيه دماغي. ابتسمت وقلت لها استني بس، احنا بنشوف الصورة الحلوة لكن عمرنا ما بنشوف الصورة اللي وراها. البيت اللي عاجبك ده ممكن يكون قبل الصورة ب5 دقايق كان مقلوب فوق تحته، والأم اللي طالعة شيك ومبتسمة يمكن قبلها بنص ساعة كانت بتجري ورا العيال وبتلم اللعب من الأرض وبتشيل هم الغدا. والضحكة اللي في الصورة يمكن طالعة بعد يوم كله تعب وضغط، لكن قرروا ينسوا كل ده شوية ويفرحوا، وده حقهم. احنا للأسف بقينا بنقارن حياتنا الكاملة بتفاصيلها وتعبها بصورة لقطة واحدة حد اختار انه يشاركها، وده على فكرة ظلم كبير لينا ولحياتنا اللي تعبنا فيها. الواقع والمكسب الحقيقي ان كل بيت ليه حكاياته وليه ايامه الحلوة وايامه الصعبة. في بيوت بتضحك النهاردة وكانت بتعيط امبارح، وفي النهاية مفيش حياة كاملة، لأن الكمال موجود في صورة بس، لكن الجمال الحقيقي والبركة موجودة في بيوتنا احنا. تعرفوا السعادة بتبدأ منين؟ بتبدأ لما نبطل نبص على اللقطة اللي في ايد غيرنا ونفتح عيوننا وقلوبنا على النعم اللي مالية دنيتنا. نعم بسيطة بس هي كل الحياة، ضحكة ولادنا في الصالة ولمة العيلة على الأكل، حد مستنيك ترجع بالسلامة وتجري عليه، سقف قويك وأمان بتنام فيه وانت مطمن، ودي نعم ناس كتير في الدنيا بتتمناها. عارفين بقى الروقان الحقيقي مش مش في الفنادق ولا في السفر، الروقان في بيتك وسط ناسك، في صوت العيال وهم بيجروا ويضحكوا، في فنجان شاي أو قهوة بتشربه بمزاج بعد يوم طويل، في دقيقة هدوء، وفي إحساس الأمان اللي مالي بيتك. الحياة البسيطة اللي احنا ساعات بنقول عليها عادية هي في الحقيقة أغلى وأجمل حاجة ممكن نملكها. جرب النهاردة بدل ما تفتح الموبايل وتقارن نفسك بغيرك، بص حواليك وامنح قلبك فرصة يشوف الجمال، هتشوف نعمة كنت واخدها على إنها عادية. افتكر تقول كلمة حلوة للي بتحبهم، احضن ولادك، كلم أمك وأبوك واسمع صوتهم، واشكر ربنا من كل قلبك على النعمة دي. الحاجات الصغيرة دي هي اللي بتعمل السعادة بجد. الرضا مش معناه إن حياتنا ما فيهاش مشاكل ولا تعب، الرضا إننا رغم كل الوجع والتعب نعرف نشوف الخير ونبص لكل النعم اللي في ايدينا ونقول من قلبنا الحمد لله.
احنا في نعمة كبيرة، وياما دمعة وراها فرج، وياما تعب وراه راحة. بلاش المقارنات تدخل بيتكم وتسرق فرحتكم من غير ما تحسوا. وهادوا يعني حبوا حكايتكم بكل تفاصيلها، بحلوها بتعبها بلمتها وبساطتها، لأن الصورة عمرها ما كانت الحكاية، لكن حكايتكم انتوا ودفى بيوتكم هي أجمل حكاية في الدنيا. في النهاية حكايتنا النهاردة، افتكروا دايما إن البيوت بتنور بالرضا مش باللقطات، والشاطر اللي يعرف يشوف الجمال في عيون ناسه ودفى بيته. اشحنوا قلوبكم بالحمد، وبصوا للنعم اللي بين ايديكم، وحبوا تفاصيلكم، لأن حكايتكم الحقيقية هي الأجمل دايما. واشوفكم في حلقة جديدة من حكاوين.